هما دول، دول المستقبل اللي جاي، الشمس اللي هتنور الطريق علشان نفضل نبني ونعلي ونوصل بأحلامنا لبعد حدود السماء. شايفين السماء صافية زي قلوب شباب البلد دي اللي جواه طاقة قادرة على النجاح والزيادة. شباب يشرف، شرفونا في كل المجالات، علم وفن ورياضة، ولسه اللي جاي كله خير وأمل. طول ما احنا جيل بينقل خبرته الجيل. 30 يونيو حكاية شعب ورئيس. شكراً سيادة الرئيس.